ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير، وحشتوني جدا. النهارده هتكلم معاكم على اغنيه رامي صبري الجديده، اغنيه انت الاصل. لسه نازله كده حبه حلوين، يلا بينا. اغنيه رامي صبري الجديده، اغنيه انت الاصل من الالبوم الجديد. الاغنيه من كلمات تامر حسين ومن الحان عزيز الشافعي ومن توزيع تميم. الاغنيه يا جماعه بصراحه كده شدتني جدا، كلماتها وموضوعها. اي نعم موضوعها مش جديد، موضوعها كل ان هو بيتغزل في واحده وبيحبها وعمال بيدلع فيها بالكلام. بس يا جماعه بصراحه الموضوع عجبني وكان حلو جدا في رامي صبري. يعني الاغنيه دي حاسس انها من الاغاني اللي هتعيش لرامي صبري في الاغاني المقسوم، في الاغاني اللي هي اللي كلها دلع وغزل وهتشتغل كتير الفتره اللي جايه. الاغنيه يا جماعه مبدئيا توزيعها كان شديدني جدا، يعني توزيعها بجد من تميم كان يا جماعه رائع. انا بجد بحيي تميم، موزع شاطر وموزع كبير قوي، بيعرف يعمل يا جماعه توزيعات المقسوم والدراما، وبيعرف يعمل كل حاجه بصراحه، موزع شاطر قوي. بالنسبه يا جماعه لعزيز الشافعي فهو طبعا يا جماعه يعني راجل في الالحان. يعني يا جماعه انا مش عارف اقول عليه ايه، يعني عامل الحان يا جماعه كتير جدا لمطربين كتير، وكلها بصراحه بتبقى علاماته بتكسر الدنيا. واول اغنيه نزلت في الالبوم كانت من كلماته والحانه اللي هي معايا هبدع، دي كانت اول اغاني البوم رامي صبري وهي اصلا اسم الالبوم. فبصراحه يا جماعه هو عامل شغل كويس جدا في الالبوم ده. بس انا شايف ان اغنيه انت الاصل احلى من معايا هبدع. حاسس ان انت الاصل كانت رتمها حلو كده وخفيف على رامي صبري، وكانت لايقه عليه اكتر. وكمان يا جماعه بصراحه الكلمات من تامر حسين، يعني عامل قافيه وعامل كلام موزون بطريقه يا جماعه حلوه قوي وبطريقه فعلا صح. يعني انا بصراحه عجبني جدا شغله في الاغنيه دي. انا نفسي يا جماعه التعاون ده يتكرر كتير ما بينهم. انا يا جماعه شايف بصراحه ان هم عاملين مع بعض شغل حلو قوي، وشايف ان هم دايما يستمروا في التعاون ده. انا بصراحه يا جماعه الاغنيه شدتني جدا ككلمات ولحن وتوزيع. بس الاغنيه بصراحه كلامها ولحنها هو اللي كان قوي جدا. توزيع برضه يا جماعه كان مقسوم وكان حلو جدا من تميم. بس انا برضه شايف ان الكلمات والالحان برضه كانت على فكره من الحاجات القويه جدا في الاغنيه. حتى يا جماعه رامي صبري نفسه انا حاسس باختلاف في الاغنيه، حاسس طريقته في الغنى كده، واللحن كان قوي بصراحه مع عزيز الشافعي. هي الكيمياء دي مع بعض حلوه، يعني لما عزيز الشافعي وتامر حسين بيعملوا اغنيه مع بعض يعني صعب انها تطلع مش قد كده. لازم الاغنيه تطلع جامده، او اغنيه تبقى بوم جدا وتتحسب اغنيه العلامه في تاريخ اي مطرب تتعامل بصراحه يا جماعه معاه. فيا جماعه بصراحه انا شايف ان الاغنيه من اغاني الالبوم الحلوه، شايف انها من الاغاني اللي هي هتشتغل كتير الفتره اللي جايه. يعني انا شايف يا جماعه بصراحه ان رامي صبري مركز جدا في الالبوم ده. بجد يا جماعه برافو، عامل اختيارات كويسه جدا، سواء في الاغاني الدراما او في الاغاني اللي هي رتمها سريع او في الاغاني اللي هي مقسوم. فبصراحه هو عامل توازن كويس ما بين دي وما بين دي وما بين دي. عامل يا جماعه موسيقى محترمه، وعامل بصراحه اشكال برضو غير الاشكال الموسيقيه. عامل كمان يا جماعه كلمات والحان قويه. الاغاني اللي هو ملحنها لنفسه، الاغاني بصراحه كانت عاليه جدا وقويه، ما شفتش حاجه مثلا ما كانتش قد المستوى. فيا جماعه هي الاغنيه بشكل عام كانت حلوه جدا ككلمات ولحن وتوزيع. اقوى حاجه فيها بالنسبه لي كانت الكلمات والتوزيع والالحان، والله من عزيز الشافعي كانت قويه وكانت حلوه. بس التوزيع هو اللي كان شاددني اكتر مع الكلمات. وبصراحه العمل كله كان محترم، وشايف ان هو يتكرر كتير. عايز اعرف رايكم في الكومنتات، قولوا لي تحت، قولوا الاغنيه كانت عاجباك ولا ما كانتش قد كده. عايز اعرف رايكم، وان شاء الله لسه في اغاني لسه هتنزل واطلع اتكلم عليها معاكم واقول لكم رايي فيها. وده اللي كان عندي النهارده. لو انت لسه جديد وتشوفني اشتركوا في زر الجرس واعملوا لايك عشان كمان في المحتوى اللي بقدمه اكتر واكتر، وشاركوا في كل مكان لكل اصحابكم. ما تنسوش. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. شكرا.